السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الورود. لأول مرة تشاهدون قناتي أني صابرين وياكم. إن شاء الله قناتي راح تعجبكم وتنال رضاكم وتستفادون من عندها. طبعا جيتكم اليوم بفيديو جديد، هو طريقة لضم الخيط للماكينة الصناعي الكاتم جاك F4. جاك F4 وأكو كثير صناعات من المكائن الصناعية أيضا نفس طريقة اللضم. شوفوا طريقة اللضم الصحيحة وإن شاء الله راح تستفادون من عندها وما راح يصير عندكم أي أخطاء بالخياطة. جينا خلينا البكرة الكبيرة، طبعا هي اللي تكون دائما خياطها سهل أكثر من الصغيرة تقطع. جيت اليوم راح جيت هذه العتلة الفوق البكرة راح أخلي بيها الخيط وأسحب الخيط وأرجعها بمكانها وأجي أنزل على الماكينة. راح نجي هنا شغلنا بهالماكينة. عندنا هذه العتلة بيها ثلاثة ثقوب. دخلنا بأول ثقب وراح نجي نعبر ونجي من هالصفحة. شوفوا شلون جيت على الثقب الأول منا، الوسط ما راح نحتاجه. نجي على هذه العتلة الأخرى بهذا الشكل. انتو تابعوا طريقة شلون أنا دا أشتغل وارجع بهذا الشكل وادخلها، يعني من الفوق وهذه اثنيناتهم بالعكس اجيب الخيط، ارجع رجوع وانزل اطلع الخيط. اجي هنا على الميزانية واخليها بهذا الشكل، وهذه السيم بهذا السيم ادخله بهذا السيم وانزل على هذا اللي تشوفوه هذا هنا، وارجع اصعد واخليه هنا بهذه الطريقة وأصعد. بعدها ما صعدت نزلت وصعدت على الرقاص، هاي يسموها الرقاص. أصعد هنا وأنزل على هذه الحديدة بيها خانتين، ندخلها بنصها وننزل بالأخير على هذه الدويرة الحديدة مثل ما تشوفون، ونبدي نلضم الأبرة يكون اتجاهها على إيدنا اليمنى ونخلي اللضم. طبعا هاي الحديدة نزلتها بإيدي، هاي خلوها حفاظا على إيد الخياط حتى ما تضرب الماكينة. وهذا طريقة اللضم إن شاء الله واضحة أمامكم، وإن شاء الله يا رب استفاديتوا من عنده. هذه اللي لزمتها أنا بإيدي هاي قطاعة تجي ويا الماكينة. إذا تحبون تعرفون أكثر عن الماكينة أنا شارحة عنها سابقا كلها بالتفصيل، راح أتركها لكم تحت بالتعليق المثبت وبصندوق الوصف. وجيت خيطت. شوفوا طبعا بالرغم القماش ستن، اكو كثير يقولوا ما تخيط السكن، ما تخيط القديفة، ما تخيط الستريج. شوفوا القماش ستن، انا تعمدت اجيب الستن حتى تشوفون شلون خياط حلو وراقي. شوفوا هذا خياطها كلش حلو. يا رب ان شاء الله عجبكم الفيديو. اذا عجبكم لا تبخلون علي بالاعجاب، اللايك تحت الفيديو والاشتراك بالقناة اذا كنتم من المتابعين الجدد، وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد. تعليق صغير منكم هو اكبر حافز الي لاستمر واقدم لكم المزيد. واستودعكم الله وانتظروني بفيديوهات جديدة. مع السلامة متابعين الورود.